ومن المغرب يطيب لنا الآن أن نستمع إلى قصيدة للأستاذة الشاعرة خديجة السعيدي، وهي شاعرة وكاتبة مغربية ومدرسة لغة عربية وإطار بالإدارة التربوية. صدر لها ديوان شعري بعنوان شحقتان وسيرة روائية بعنوان أسجال من نهر الحياة، فتتفضل. السلام عليكم جميعا. صباح الشعر والسحر المحلق في سماء الرباط القادم من كل أرجاء. مرحبا وأهلا وسهلا في وطنكم المغرب، وطنكم حقيقة وليس مجازا. أمنيات للزنادق. كنجم تجلى يمنح الروح أنوارا ويملأ هذا العالم الغد أزهارا، يحلق في الغيم المسافر في المدى كأية أنثى ترسل الحلم مدرارا. لها خلف ذاك الغيم، لها خلف ذاك الغيم حلم مؤجل، وفي أعين الإشراق ترقب إسفارا، تراقص في الذكرى صدى أغنياتها فتصبح أجراس الغوايات مزمارا. لعشتارة أهدت أمنيات زنابق تحاور في الآفاق عطرا وقيثارا، يصد بريق اللون عن عين شمسها، يصد بريق اللون عن عين شمسها فتحضن في الوجدان للعزف أوتارا، كأنه طولا يستبيح جنانها، كأنه طولا يستبيح جنانها، يرد إلى العشاق روحا وأقدارا. إذا خاتل المعنى شدا أمنياتها يسيل على نصل التراتيل أكدارا. فديدن أرباب الخرافات إن رأوا تجل لأنثى أن يواروه إقبارا، يريدونها صمتا تعبأ بالسدى ويسكون بالأوهام سمعا وأنظارا، يريدونها حزنا تكثف ليله وصلى بمحراب المهانة أسحارا، فأفنى على خد البريق طفولة وجف الندى في العمر كالنجم إذ غارا. فحتى متى تبني ويهدم خوفها، فحتى متى تبني ويهدم خوفها، وحتى متى تحوك للوهم أعذارا. سينهد صخر الخوف في أوج خطوها، تنوء به وزرا تساقط أوزارا، وتمنحها العلياء أنفاس صبحها إذا هطلت في الطين تعشب أطهارا. وتمنحها العلياء أنفاس صبحها إذا هطلت في الطين تعشب أطهارا، وتطوي كفوف المنجزات كسورها تطرز بالحناء والوشم إسرارا. سيومض من أوجاعها قبس السنا يبل ليزهي عرش بلقيس معمارا، ويكشف عن ساق الحقيقة ضوءها، يقول انهضي كي تمنح الماء أسرارا. فلا
سبأ قد تشتهي دمع خيبة، ولا هدهد الأشواق ينبيك أخبارا. زليخة في التأويل جرمها الهوى، زليخة في التأويل جرمها الهوى، فهب دليل الطهر وحيا وأسفارا. فهل تحفظ المرآة لمع براءة لتنحت من جذع الطفولة أعمارا؟ وهل تخطئ الذكرى عبير نبوءة تهز الرؤى من رعشة الحب أوتارا؟ كأن ملاكا يزرع الضوء والندى فينساب منها العشق سحرا وإبهارا. كأن المعاني والقوافي نوافل وفرد هطول الشعر غيثا وإعصارا. وفي القلب سرب من مجاز مغرد ببال الأماني يسكب الشعر أنهارا. فتعرج ما بين الأراجيح طفلة تضم بكف القلب دفئا وأسرارا. إذا طاردوا ظبي القوافي بساحها ترود المدى كي تملأ الأفق أشعارا. يسر لهم إذا طاردوا ظبي القوافي بساحها ترود المدى كي تملأ الأفق أشعارا. يسر لهم همس من الغيب حكمة ومن دمها تسقي الكرامة أحرارا، ومن دمها تسقي الكرامة أحرارا. وشكرا لكم.